مشاهدين قناة أم يونس. راح نقدموا كيكة بالشوكولا. انا هنايا واش درت في الوصفة هذه؟ درت نص كاس زيت، كاس الا ربع سكر، كاس الا ربع حليب، ثلاث بيضات. عندي هنايا كاس ونص فرينه، وهنايا زوج ملاعق كبار كاكاو، من الاحسن ديروا البني. عندي هنايا كيس فانيليا، وهنايا كيس ونصف خميره كيميائية. نبدا في تحضير الوصفة. بسم الله. انا هنايا رايحة نجيب ال batteur، رايحة ندير فيه ثلاث حبات نتاع البيض، وندير كاس الا ربع نتاع السكر، نضربهم مع بعض. Voilà. من بعد ما تبدل لي اللون ديالها ورجعت بيضة بهذا الشكل وتقالت، نفوت ندير لها الزيت. Voilà، انا هنايا راح نستغنى على ال batteur. راح نكمل ب la fouet. نزيد ندير هذاك كاس الا ربع نتاع الحليب، نكمل ب la fouet انا. Voilà، هنايا ندور لهادوك النواشف. نسرب هذيك الفرينة والكاكاو هكذا، درنا زوج مغارف كبار كاكاو مع كاس ونص فرينه. ندير معاهم هذاك كيس ونصف خميره كيميائية. انا هنايا نسيت ما درتش الفانيليا، نديرها معاهم. هنايا نفوت ب la fouet هكذا من الفوق لتحت. ها كده. انا هنايا نجيب ال moule تاعي. ما تنساوش ديروا تاني ال four يسخن على 180 درجه. كي تبداو في تحضير الوصفة حطوا ال four يسخن. انا هنايا درت هذا ال moule اللي تحت. Voilà، هنايا دهنت له الجوانب بالزيت ورشيتهم بالفرينه، وفي القاعدة درت ال papier cuisson. نفوت ننزل الخليط. Voilà، انا هنايا نفوت نديرها في ال four ساعة ساعة ونفيريفيوها بعود نتاع cure-dent. كي تنشف لنا نجبدوها، نديرها طيب ونعاود نرجع. انا هنايا راح نفوت نحضر معاكم الكريمة. انا هنايا درت زوج مغارف كبار. مايزينا، درت معاهم نصف لتر حليب وربع مغارف كبار معمرين سكر، مع ملعقة مع الفانيليا، ملعقة صغيرة معمره فانيليا. انا هنايا راح نديرهم على النار، نقعدوا نحركوا عليها باش ما تلصقناش لتحت. قلنا نصف لتر حليب نديروا له ربع مغارف كبار نتاع السكر وزوج كبار نتاع المايزينا bombée معمرين مليح، la vanille. وكي نطفو عليها نديرو لها ملعقة كبيرة زبده. انا هنايا درت لها ملعقة زبدة بعد ما اختارت لي كان تاعي هيا بعد ما طابت. هنايا راح نفوت نقسمها على زوج، خاطر ماش ال moule تاعي صغير جاتني الكمية بزاف. راح نقسمها على النص ونكملوا الباقي مع بعض. الحليب درت معاه الشوكولا هكذا، درت معاه ملعقة كبيرة سكر. انا درت هنايا الكاكاو. الى عندكم شوكولا نتاع الحليب تاع الاطفال ولا ديروها، ما ديروش السكر. الا كانت ماشي حلوة بزاف زيدوا لها ملعقة صغيرة سكر. انا هنايا نفوت نسقيه، même اللي تحب تسقيه بالحليب والنيسكافي تاني يجي نكهة مليحة، حتى بالنيسكافي مليح. انا هنايا نفوت نشمخها بالحليب. Voilà. انا هنايا راح نفوت نضرب هذيك الكريمة بال batteur. Voilà، نفوت نديرها فوق الكيكه. Voilà، نفوت ندير لها الكريمة هذيك. انا درتها هنايا في كيس حلواني. Voilà، نحط عليها بملعقة، الملعقه اللي كنت نخدم بها. هذه. انا نحب نخدم ب la poche à douille باش كي ندير الكريمة ولا تجيني متساوية ما تعذبنيش في الخدمة. هكا برك نطلعها. دوكا واش نديرو، نخليها في الثلاجة تتماسك شوية. نجيب 100 غرام نتاع الشوكولا، الخاصة بال glaçage. Voilà، هنا راح نجيب un récipient، un bol ولا. حاجه، خاطر راح ندوبو في ال micro-ondes. انا هنايا نجيب نكيلكم بالكاس احسن. انا هنايا درت كاس الا ربع شوكولا، رايحه ندير معاها نصف كاس حليب. هنايا بالنسبه اللي راح تحب، هنايا درتهم في الثلاجه، عفوا في ال micro-ondes يذوبوا. بالنسبه كما اللي قلت لكم، اللي ما عندهاش، ما توفرش عندها هذا النوع من الشوكولا، دير شوكولا وزن 100 غرام، دير معاها علبه دانيت، تذوبها على النار، هكذا راح تحصل على كريمه الشوكولا، ديرها من فوق كطبقه ثالثه. Voilà، اللي عندهم مشاكل في الشوكولا، في التذوب تاع الشوكولا، يضيفوا لها الحليب بالعقل ويذوبوا هكذا باش ما تخسر لهمش، ما يديروش الطريقه اللي اعتمدتها انا. هاي الشوكولا تاعي اللي تحصلت عليها. Voilà، هنايا درتها في المجمد باش جمدت لي الطبقه نتاع la crème باش نخلص فيه ساع، باش بردت لي rapide. هنايا ندير طبقه نتاع الشوكولا. Voilà، voilà، انا هنايا نديرها في الثلاجه تجمد لي، تتماسك لي الشوكولا، ونعاود نرجع لكم. هي الكيكه نتاعي، انا دوك زدت لها من فوقها المكسرات. هنايا حسب الرغبه، اللي تحب تخليها بالشوكولا كيما راهي تخليها. انا هنايا راح نفوت نقطعها. شوفوا، voilà، شوفوا كيفاش جاتني، شوفوها كيفاش جات طريه ما شاء الله. شوفوا، انا هنايا ما عليا غير نقول لكم بقاو على خير. كنتمنى هذه هي الوصفه لنهار اليوم. الى الملتقى في وصفه اخرى قادمه ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.